اسمعي، قلت لك انا fan تاعك، جيت جاي للمطار نستقبلك ضرب الضربه كي جاو استقبلوك. اسمع اسمع. جاي ورافد اسمع. اعلام فيها وجه. اسمع. رافد اعلام فيها. اسمع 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 اسمع، ايه، اسمع، ايه. شنو فوبيا؟ نلعبوا دوك، ما باليش كون l'équipe نلعبوا انا وياك وسلمى وكارولين بالاحكام يا اخو، ونعطوا الاحكام. اوه، حنحكم على كارولين، او بوبو. انت تحكم على كارولين وانا على سلمى، ولا انا على كارولين وانت على سلمى؟ على كارولين. سلمى بزاف cute، تغيظني كارولين. علاش كارولين ما جاتكش cute؟ كارولين تبان شغل عندها expérience في الدنيا. الشيعة، والله لدي غير الشيعة. Guys, see you. دوك تدي السنه. دايا غير شنو انت. Guys, نسمع عايش. كارولين. هو ما بدلش بلاصه. Guys, تكبيس. يا تكبير. شو عم يحكوا؟ خرج قود، قالوا شو عم يحكوا؟ شو عم يحكوا؟ يا ربي. كيف راكي؟ في وين راكي؟ في UK ولا وين؟ أنا في النرويج. في النرويج انت؟ قلت لك كارولين، كارول بدات الجوله خاوتي، بدات الجوله. بدات الجولة. فوبيا، انت كل يوم هكذا. ملاقي تليفوني، الله غالب خاوتي، الله غالب. مليح. قلت لك يا اديب، جات للجزائر كانت حابه زعما تستبيت تلقى راجل قدامنا، يبان قالت لك كاع حبوا يديروا كوارد، وش رايك؟ أنا ما قلتش كوارط. حبوا يتمسخروا، وشنو يتمسخروا؟ انا لو كان جيتي لي انا نتزوج بك بلا كوارط. نعيش حراك في النرويج. هذا premier jour يهرب لك في المطار، يهرب لك. غير على سنة الله ورسوله. زعما لو كان نهرب لك يبقاو لي الكوارط. يروحوا. ولا غير صح؟ والله لا غير يروحوا. خويا، ولا غير لو كان جبتها لي ليا يا خويا. كارولين. كارولين، اقسم بالله. وكاين اللي زعما طلعت راجل تزوجت به وهرب لها، كاينين. إيه كاين، اختي تزوجت مع واحد من تيزي وزو، قعد معها 3 سنين، دار الجنسيه هذيك كذا هرب لها. كيفاش قلع بصح؟ بدا يجري ولا زعما كان خلاها ترقد وراح؟ لا والله لا غير في بلاصتو، خلاص ربت كابتو راح. ما بالعقل. تعاقدوا. قلع يجري. شي عريقك. انا n'imagine، اسمع، انا n'imaginer في خوتها والسيد هارب، زعما اختها تجري مورا. هارب ويجري ورا ويجري وقلع. تدوه. كارولين خوتها. صبر. كارولين. لا لا خاوتي، غدوه ما نطلعوش ريبيكا، impossible. عريقك يا فوبيا. يا ربي، والله غير يا كارولين، مش نقول لك، عندك واقع الجيش نفسه كيما تاع نوراد، غير جيتي انت طلعت 40,000 يحبوا الاصطدام. يحبوا اول نظره. اه، ما كنتش على بالي بلي تسمع الغناء تاعي، حتى قالت لي في انستغرام، قالت لي عندي شي غناء تسمعي موسيقى تاع كارول، تاع فوبيا كارولين؟ تلاقيت مع واحد الانسان، بالك ثاني هو هدر معك في الجزائر، والله قلت له والله هذاك الانسان مشتيه، والله خلا. ايه، كلاشيتها، ايه كلاشاها. ايه، ايش بيه؟ ايه صح، هذا وين تفكرت. انا عباك لي من بعت قبل هذه، بعت الاوبرا ما اكسبتها، حبيت نخربطها، حبيتها تخربط ما تخربطش. خلط لو كان يطلع اوبرا مع كارولين. بصح هذيك تاع ال clash عجباتك شويه كارولين اللي ما عطاها الله الزين. يا جات العلقه فيا ان بصح شوف، انت كي تكتب les paroles تاوعك زعما ما كنتش نخمم فيك، زعما جات هكا لينا كارولينا وخلاص. ما تكونش خلوي في راسك باش تكتب، باش يطيح عليك هذاك الكلام. لا لا لا. لا لا، خاطئ خاطئ. خطره لقيتك تهضري على الماسونيه، شنو هي الماسونيه كارولين؟ ال live تاعك كارولين. وشنو ال live تاعي؟ ينسبيري من ال live تاعك في فرنسا. واش قلت لي الماسونيه واش هي؟ ما دخلوناش. وشنو هي؟ عرفي لي الماسونيه كارولين باش نفهم برك. لا، ما ليديا، دخلونا باش thank you. نعرفوها. اه. ما دخلونا باش نعرفوها، لا تعرف طريقها راني هنا. بصح خطر لقيتك تهضري بلي كاين ناس كدا والماسونيه وكذا. هذوك تاع الامريكان زعما 666 واش راك يقولوا لهم؟ عباد. الماسونيه اللي من تميل اكثر، اليهودية ولا المسيحية ولا الاسلام ولا اللي من تميل؟ ماسونيه منظمه، نعم منظمه. دقيقة دقيقة اديب، دقيقة اديب، دقيقه. خبره اديب. ما تابع الحسابي. ما منظمه. non signal non. OK، قال لك تتبندوا، قال لك تتبند، قال لك تتبند. OK. ها ها. اسمعيني كارولين. ها. قال لك باللي ضرب الضربة نهار دخلتي لها. والله ما راني نشوف في الجوله، دوكا بديت نشوف في الجولة كي خلاص. واش الضربة اللي ضربتها؟ نهار دخلتي لهذيك الكنيسه. ايه. داروا لك ticket باللي كذا تما تابع عليهم وكذا. ولا ما ندخلش الكنيسه، ها؟ ما ندخلش على القور كيدخلوا. خالتي مع من لعبت الجوله؟ انا مع من؟ هي تدخل باش تستكشف اديب، ماهيش داخله باش تعبد، معناها داخله تستكشف تشوف عادي يعني. ندير لكم capture باش تفهموا. هذه صاري لها كيما هذاك السؤال تاعك فوبيا. خالتي مع من لعبت انا الجوله؟ مع من؟ معايا خو، لعبت معايا فوبيا. إيه، باش تشوف انا راني نشوف هنا بلاني مع كارولين وسكورا وكذا وما كاش، ما فهمت كاع وين راني عاود. ربحناهم ربحناهم. جولة ولا جولتين احكام كارولين؟ انا ما جاوبتي. نعرفش هذو القوانين. ايه كارولين دير برك live. انا ندير live ونحكي برك. كارولين اش تعمل في حياتك؟ شتي باللي. دير لي live. كهو. هكا هو. معناها تعرفت من les lives، ماكش حاجة اخرى؟ لا، لا، الحمد لله يا ربي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، غير من les lives. لعبت مع كارولين هم يقولوا لي يا. لا لا، لعبت معايا، ما كاش منها. هم يكذبوا، هم يحرشوا. دير عليا فوبيا، لعبت معايا كارولين بنت كارولين. كارولين قصري شو بيك تطلقي روحك كيما ما تطلقي روحك في ال live تاعك. والله شوف زعما كي زعما راكي لعبتها رزينه كذا، طلقي روحك. انا في الحقيقة رزينه بزاف. ولا غير انت رزينه كارولين كارولين. كارولين وهذوك القاوريين هذوك ما كيش مزوجه معاه القاوري؟ لا لا، ça y est، affaire عيانه القور. علاش ما ي... آه؟ لا. لا لا يا أخي. لا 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 لا، إيه. لا لا non. لا لا، دي ترى نقول لها ما يعرفش يتعامل. ما يعمل لا معاملة لا كلام لا. Surtout في ال آه. مني فاهمه جاي. قليل اللي يفهم هذه اللغة يا قاع يفهموها، ماشي قليل اللي يفهم. لا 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 لا، وش حبيت نفهمك؟ وش حبيت نفهمك؟ كارولين تصلي انت؟ لا. تسمى شفتك خطره في live، سيتي تصلي ولا واش كنتي ديري؟ هذيك وحده عطاتني جلباب cadeau لبسته، من بعد كيما قلت لهم ما نركحش الارض راهي موسخه، خاطرش هذيك وين كنت واقفة كانت قدام التواليت، هذيك الدار وين كنت ساكنة F1 صغيرة بزاف. هما داو المقطع تاع اللي ما نركحش، والله مازالوا كاين في فيسبوكي، مازال طويل هذا هذيك هي قصتها. تسمى داروا لك ticket باللي قلتي لهم ما نركعش. صح. تمسخري بالصلاة، داروا لها ticket تمسخر بالصلاه. هو والله مازالوا كاين، غير حبوا يديروها، ما رديت ما والو، خاطرش علاه راه كاين الله فيه ساعه. لا لا. يوسف، thank you يوسف، thank you يوسف، ما تشقيش روحك يوسف. مستقبل. كنتي متحكمة. كارولين ولا كارولين و بصح تصلي كي ناوية تصلي كدا منا تسقمي؟ والله بربي كي نسقر في الجزائر. ماذا بينا حنايا تولي تصلي توبي كدايا، نشوفوا كارولين تنصح في البنات كيفاش ها وكدا وش كاين ها وش كاين. والله لا بينا لا لا، بصح كارولين caractère تاعها هكذا خفيفة، جاية شغل خفيفة برك، هذا ما كان. والله لا، خفيفة خفيفه كاع، ما تحسش القلب تاعها هكا هايله. تحب تقصر كالورين. صح. والله غير. نحسك.